अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है आप सबका? तैयार हैं सबक याद करने के लिए? अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह आज हम सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 36 से स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पिछला वाला सबक ज़रा पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबर वकान मिनल काफिरीन। वक़ुलना या आदम उस्कुन अंत वज़ौजुकल जन्नह वकुला मिन्हा रगदन हैथु शि'तुमा वला तक़रबा हाज़िहिश शजरत फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन। फ़अज़ल्लहुमा अश्शैतानु فأزلهما الشيطان عنها فأزلهما الشيطان عنها शैतानु नू नून पे क्या है? दम्मा। होंठों को गोल कीजिए फिर से। فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا
وقلنا اهبطوا وقلنا اهبطوا بعضكم وقلنا اهبطوا بعضكم यहाँ पे देखें ता के बाद आ रहा है वाव, ये कौन सी वाव है? इसको लंबा करें। वक़ुल्ना इहबितू बाअदुकुम लिबाअदिन अदु लिबाअदिन अदु लिबाअदिन अदु وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض ولكم في الأرض مستقر ولكم في الأرض مستقر ومتاع ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين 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 فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين
فتلقى آدم فتلقى آدم من ربه فتلقى آدم من ربه كلمات فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم هو التواب الرحيم هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم
यहाँ पे देखें ता पे और वाव दोनों के ऊपर शद है, ठीक है, इसको ज़रा ध्यान से पढ़िए। हुवत्तव्वाबुर रहीम, फ़अज़ल्लहुमुश्शैतानु, قُلْنَا اهْبِطُوا، قُلْنَا اهْبِطُوا منها، قُلْنَا اهْبِطُوا منها جميعا، قُلْنَا اهْبِطُوا منها جميعا، قُلْنَا اهْبِطُوا منها جميعا، فإما يأتينكم، يأتينكم، فإما يأتينكم مني، فإما يأتينكم مني هدى، فإما يأتينكم مني هدى، فإما يأتينكم مني هدى قُلْنَا اهْبِطُوا منها جميعا،
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا हुदाया, या पे क्या है? फतहा। अलिफ है आगे, इसको लंबा नहीं करना, अलिफ की तरह मार्क कर लें इसको। फमन तबिअ हुदाय फला हुदाय फला फमन तबिअ हुदाय फला तबिआ, यहाँ पर भी देखें तबीआ नहीं है और ना तबीआ है, ठीक है। तबीआ सेम लेंथ होगी तीनों की। फमन तबिअ हुदाय फला खौफुन फमन तबिअ हुदाय फला खौफुन عليهم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا هم يحزنون يحزنون فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون
يحزنون قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون पेंसिल है सबके पास? ज़रा निशान लगाएं यहाँ पर। मिन्नी हुदा, यहाँ पे नून के आगे जो या मद है इसको शॉर्ट नहीं होने देना, ठीक है। इसी तरह तबिया, यहाँ पे ना तो तबिया है ना तबिया है, ठीक है। तीनों बराबर की लेंथ है, तबिया, ठीक है। इसको भी मार्क कर लें। हुदाया, ये हुदाया नहीं होगा, ठीक है। इससे बचाना इसको, ठीक है। फ़अज़ल्लहुम अश्शैतान से पढ़िए। فإما يأتينكم مني هدى فمن शुरू से पढ़े। चलिए सूरतुल बकरा शुरू से। अऊज़ु
بالله من الشيطان إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله
ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون
ويقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته